اخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسعد الله صباحكم. اليوم ثاني كنتفاجئوا بزيادة في واحد جوج ديال المواد، جوج مواد. المادة الاولى هي هذا ال produit هذا غني عن التعريف، هذا اللي كنا كناخذوه تقريبا حنا 11 ونص 13 درهم وكنبيعوه ب 13 درهم، اصبح اليوم 13 درهم جملة. هذه الاولى. الثانية هذه كما كيعرفها الجميع بوله، كنا كنبيعوها هنا 5 دراهم وكانت كتباع كطيح جملة ب 3 دراهم ونص 4 دراهم، حنا ولينا كناخذوها ب 6 دراهم ونص جملة، يعني خصها تباع normalement دابا ب 7 دراهم ونص 8 دراهم ونص، يعني هاد جوج les produits زادوا اليوم. المهم من هادشي كامل رسالة للناس اعضاء الصفحة، زيرو شوية الصمته، القضية راه غادا كتحماض، ودابا تقريبا التضخم راه وصل 7.5%، ومن المرتقب انه يعاود يتزاد، يعني هاد الشهور اللي جاية بنادم ياخذ l'essentiel، الحاجة اللي مهمة بزاف، ما يخسرش الفلوس في الخوا الخاوي. نتمنى ال message يكون وصل، ولا عجبكم الفيديو مرجو بارطاجيوه مع الاصدقاء ومع الاحباب، ودنا واحد جهد. اعانكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.